بونجور. اليوم هذا الفيديو سي سبيسيالمون على الناس اللي كيتسافر تلقى صعوبات في لي زايروبور، يعني كال جور دو بروبليم واش هما لي كيستيون اللي مدو لكم. اون بليس دو سا هنا كاين السنجاب كيما راكم تشوفوا. مي المشكل كيفاش راح تلقى السنجاب هنا بين الشجر هذا بزاف خلاص. إبا لا ريشيرش تكملها. الأول بلاد اللي صرالي فيها المشكل هي ماشي اول بلاد، يعني بلاد من البلدان اللي صار لي فيهم المشكل، كاينين بلدان قبلها. هي كانت هونغ كونغ باسكو انا كنت في ماليزيا وكنت رايح نروح لسنغافوره، وفي لا ديرنيير مينوت بقى نشوف في الانترنت لقيت لي زوتيل ولقيت فول لهونغ كونغ ديزني لاند سبيسيالمون. قلت باش نروح نزور ديزني لاند، اي بان كريت الفول قبل كريت يعني البي قبل الفول بساعة و30 دقيقة، وكريت لوطيل وسا سباس بيان. رحت ركبت رحت لهونغ كونغ. كما تعرفوا هونغ كونغ ماهيش بالفيزا حتى تلحق لتما باش يديروا لك يمدوا لك 14 يور. بون ركبت رحت وصلت لهونغ كونغ. كي لحقت لهونغ كونغ في لي كيشي نتاع هونغ كونغ ولاو حكموني شرطة الحدود. علاش حكموني؟ بون حكموني قالوا لي واش هي الامرجنسي اللي خلاتك تكري الفول قبل بساعة و30 دقيقة. واش قلت لهم؟ بون انا قلت لهم باللي ما كاين حتى حاجة امرجنسي، على خاطر في لو طون هذاك كانوا لي مانيفيستاسيون في هونغ كونغ وكانوا كاينين المشاكل. هما واش قالوا لي؟ هما ما امنونيش، قالوا لي نو سي با فري كاينه حاجه ايرجون اللي خلاتك باش تكري بالسرعه هذه. قلت لهم نو، راني جيست قاعد نشوف كي كنت في الايروبور شفت ديزني لاند وحبيت باش نروح لديزني لاند. اي بان سقساوني قالوا لي بقداش الدخله تاع ديزني لاند. واش جاوبتهم؟ بون جاوبتهم قلت لهم سي فري وحبيت نروح نشوف ديزني لاند، مي هما بقاو يسقسوا فيا دي كيستيون غوش دروات. واش سالوني؟ بون سالوني قالوا لي عندك لارجون؟ قلت لهم وي. قلت لهم مديت لهم ماستر كارد. اي با قالوا لي نو ما يقبلوش ماشي ماستر كارد، ولاو قالوا لي نو لازم لارجون الكاش. واش درت؟ اوروزمون كان عندي الكاش ماشي غير ماستر كارد. كانت عندي بين 2000 3000 اورو. زدت قلت لهم فوالا هاو الكاش وهاي ماستر كارد. مي هما بقاو يسقسوني لي ميم كيستيون حتى تنرفيت انا وقلت لهم ما زيدوش تسقسوني خلاص. واش كانت ردة فعلهم؟ كانت ردة فعلهم قالوا لي نو شرطة الحدود حنا نحبوا نسقسيوك يعني قداش من مرة كيما نحبوا.
بون نفتش السنجاب ما لقيت السنجاب لقيت كليبو كون name me he come down now wow 엄마 기다려. 기다려 mean come down wait 기다려. 앉아. 콩이 기다려. 기다려 Korean language are you Korean? 예. 콩 기다려. أو تكلمة هكذا بيان 기다려. 기다려 كون 기다려 بورا نفتشوا السنجاب 콩아 그만해. 엄마 봐. كون 엄마 봐. قبيح بصح ما يعضش 콩 ينبح برك 기다려. 기다려. أورك قالت لك ماهوش موالف مع الناس يفريكونتي مع لي جون he don't use to like you said he's scared from people but he's cute باهي بوغوس Scare bear. بزاف. Man. scary from the man 예. he like a woman 남자. يخاف من الرجال برك ما يخافش من النساء نجرب نقيسو اذا كان يسكر نوضها كيداريو هاي Maybe ده يركع. your camera. yes he's scared from the camera ما لقيتش السنجاب ما هي قالت لي نعت لك وين بلاصه السنجاب فاينلي كون هذا واعره كون Slowly, you just speak a little English. And what's other language you speak? Just Korean? أدبناكم. ما راكم تشوف كلب برجي هذا. This way. Algeria. What's the good thing here in Korea? Food, the nice food. Tell us the famous food in Korea. What's the name? 양념 갈비. Yan? 양념 kalbi. 갈비. Yanyom kalbi. Yanyom galbi. This is the most famous food. Marinated beef. Beef? 그 ribeye, just like a ribeye, marinated. Okay. Do you understand? Yes, I understand. And this we can find in any restaurant? Yeah, many in many places in the Gyeongju. 식당. Restaurant in Gyeongju. I will try this. Yes. Yes. Yeah. The name? Yan? 양념 갈비. Yanyom kalbi. I will not forget this. Is it delicious? Yeah. Oh. We should try this. Come on, let's go.
옛날에 그런 말이에요. 지 3천만 원 벌고 니 2천만 원 애기 놀라잖아. 그죠? 애기 놀라. 이따 가면 안 돼. 너무 Korean language is very hard. It's hard to remember. He's not afraid. Like this one. Yes, this. But this one. 아, Yes. Voilà فطور السنجاب جابتني الماكلة تاع السنجاب. I think you I know. should this one. I'm looking for this. 아, Hard to find this here. Exists, but you cannot catch it. 네. Yeah. We are sorry, we cannot catch this, so this is it. But in Korea, exists this one, and it's so cute. Like I forget the name. Tong? Kong. K-O-N. Yeah, Kong. Like Kong, but we have Kong. لقينا Kong سيب خير من ما كانش. 안녕. باي باي. 바이바이. بون نوليو لافان تاع الفيديو. على بالكم بلي راهو بارد الحال بزاف هنا سي موان 2 البارح كانت حتى موان 8 سي با بوسيبل باش كنت نصور الفيديو. اي بان بقاو يسقسوا فيا على قلت على كيفاش جيت بالزربه هذه يعني درت لا ديسيزيون. وقالت لي من حقه شرطه الحدود يبقى يسقسي. قلت لها انا نو ما يسقسينيش ميم كيستيون 20 فوا على خاطر سي با لوجيك. قلت لها هذا غباء واحد يسقسيك نفس لا كيستيون. هي قالت لك نو، هي كانت تسنى باش نبدل الجواب. قلت لها انا جو سوي با اوبليجي باش ندخل لهونغ كونغ، عندي الفيزا نقدر نروح لبلاد اخرى. ومن بعد راحوا جاو مدوا لي 14 جور. انا قلت لها جوست بوزوان دو جور، مدوا لي 14 يوم. دخلت لهونغ كونغ وسي فري رحت لديزني لاند صورت. هذه باش تعرفوا اللي عنده الباسبور الجزائري كيفاش يلقى الصعوبه. صورت في ديزني لاند ووليت رحت لبلاد واحده اخرى. وديزني لاند كانت هايله نتاع هونغ كونغ. ما عندناش باش نحكيو على بلاد اخرى، لازم نوطر فيديو. بون نرجع للسنجاب هذاك ما لقيناش، كاينين بزاف. راني هضرت مع الكوريه في الفيديو راكم شفتوا، مي لازم تبقى تعسهم حتى يبانوا بيسك في الشجر ويتخباو وما تشوفهمش اللون تاعهم يعني. والبرد بزاف باش نبقى هكذا نعسو توت لا جورني ولا سي دور. رانا كملنا لاي العشوة. فوالا هاي راكم تشوفوا الشمس هي قاعده تهبط، سي الغروب. نقول لكم تشاو، ما تنسناوش لجان سبسكرايب جام، دعمونا في القناه باش توجور نقول لكم حوايج اللي ان شاء الله يفيدوكم، سيرتو الناس اللي راح يفواجيو باش يديروا حسابهم كيفاش. واي تشاو.